ما شاء الله اشو حتى الاسماء تبدلت، اشو ربعنا احنا انتم يا عمامنا، انتم يا عمامنا، انتم كان اسماكم قبل فلاح الندى وحسين الفلاني وعلي الفلاني، ايش جاكم بدلتوا اسماكم هسه؟ ليش تبدلت هاي الاسماء شيخ فلاح؟ الموسوي والحسيني والحسني والكاظمي والهذا، ايش جاكم بدلتوا اسماكم يا اخوي؟ لا لا، هاي الالقاب موجودة يا شيخ فلاح، هاي الالقاب موجودة حتى يعني. نعم موجودة. انت اسمك انس السامرائي، يصير باكر بظرف معين تبدل اسمك من انس السامرائي الى انس الكعبي يا اخي العزيز. مو هاي ما يصير. صارت عندكم هيك حاله يعني انه احد بدل كنيته، بدل كثير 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 كثير. ادخل على التواصل الاجتماعي وتشوف العجب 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 تشوف. شنو الغاية من الموضوع؟ شاهد الكلام. الغاية من الموضوع قبل الشاهد، خليني الغاية من الموضوع، ليش بدل اسمه؟ هذا التبديل، هذا يعني التبديل الانتماء العشائري راح يصير انتماء ثاني، وراح يصير يعني تغيير جغرافي وتغيير هوية وتغيير، كلها راح تتغير، كلها راح تتبدل اذا ظلت تكريت وصلاح الدين على الحال هذا.